الفيلم ديالنا ديال اليوم تبدا في واحد القصة ديال واحد الطلبة المتدينين تيمشي لواحد الغابه. هذيك الغابة فيها واحد المركز اللي تيمشيو ليه جميع الطلبة باش يعيشوا الطقوس الدينية ديالهم. ماريا وليزا ما تيتفاهموش كيف ديما، كل واحد ال caractère ديالها اللي هو صعيب. ال prof تيقول لهم خاصكم تلتزموا بجميع القوانين الداخلية ديالنا، بحال هاد القراءة خشيت فيها هاد اللعبه، تفهمنا؟ تيعجبهمش الحال وهما غاديين. هنا تنشوف المحقق اللي عايش في هاد البلدة سنين وسنين، واي حاجة عزيز ليه وثقها. داز الطوبيس ديال الرحلة ويصورو كالمعتاد، دخل المتجر ديالو وتيتقدى الاغراض ديالو اللي تيحتاجها يوميا، ومن خرج زاد في حالاته. هنا ترجعوا الطوبيس، السائق غادي ناشط، تيتلقى la drogue تياخد وغادي موسق. قال له مرحبا، وصلتوا للمكان المناسب، هبطوا. كما هابطين وتيحسب فيهم prof واحد مع الاخر، تيقول له مرحبا بكم، حنا وصلنا هنا. طباخ قال لهم عندي وجبات ديالكم يوميه، غتعيشوا اللحظة الزوينه. كلشي فرحان. طوبيس هو راجع، طلع واحد الوحش ويصفيها لمن الشيفور ديال الطوبيس، صفاها عليه قتلو. هاد الجوج تيدورو في الغابه، كي تيدورو تيجي واحد الشاقور تيتحط، تخلعوا فهموا والو شكون حطها. جا قال لهم مرحبا بكم، داهم لدارو وبدا يحرت عليهم الكرفي، تيحيدوا ليه المازير وفيه العافية وفيه الحموم، وبدا يضحك عليهم كعمر حموم، بدا يضحك عليهم، قلعوا حوايجهم هما يزدوا في حالاتهم وخرجوا هربوا. هما غادي في الغابة تهناو منه. هو مريح تيصحابهم باقيين، تيسمع شي صداع تيتلفت وراه، تيشوف واحد الدريه، ولكن هي تصور عليه في واحد الوحش ديال هذاك الغابه. هذا حطاب قديم كان عايش العنف ولا عايش تما في الغابه، وسر من الاسرار ديال الغابة اللعينه اللي جات يقتلو ويساني معاه. جا المحقق دخل عدد الشرطيه، رئيسة المركز عطاها وتيقول لها كاين واحد القصة ملعونة في هذه المدينة وخصوصا في هذه الغابة وفي هذاك ال centre، خاصك تعرفيها. ما تيقاتوش. المهم قال لها اللي عليا درتو، خرج في حالته وزاد. رجعوا الدريات هما تيدوروا في الغابة باش يكتشفوها. واحد الولد ديما تابعهم تيقرا معاهم، تابعهم ويشي هذاك خينا ويصفيه عليه. وهذا الولد كذلك تيدور، لقى واحد شي حاجة ما فهمش شناهي، واحد الصينية بغى يشوفها، شدو قجو قتلو سالا معاه، ويشير بالراس ديالو تضرب الدريه. تلفتت حتى هي، شافت تحت منها، شافت الراس ديال الطالب الصديق ديالها، ويشدها حتى هي، كيشدها ويتنى على جوج قتلها. هنا الشرطية تتلقى واحد المكالمة، تسمع شي صوت ماشي تلي، خرجت على برا وكيف دارت لقاتو جات لعندها، شافتو مفهمت والو. بدات تتيق بان الهضرة اللي قالها المحقق، بدات تيري فيه تيري فيه، تتسالى القرطاس، ولكن القرطاس ما تيصور منه والو، هو مصنوع من النار. كيف غتصل بالمركز، جا من اللور ويضربها واحد الشاقور في الظهر ديالها، ومسكين حاولت ما امكن باش تدافع على راسها، ضربتو بالكلينيكس ما خلات ما ضربتو بالعلبه ديالها والو، الا المسخون شيرت عليه هو يحرقو هو يغوت، عرفت النار مصنوع من النار. رجعوا لل centre ديالنا تما، الناس كنا ناشطة وضاحكه، تيشطحوا تيشربوا ما عارفين شنو تيتسناهم، ولكن الوحش ديما بالمرصاد، كي جاو يدخل عليهم كيدخل عليهم ما فهموا والو، هربوا، اللي هرب هرب واللي بقى واحد تما واحد تما، وبدا يقتل يشلخ في هادو، يضرب ليه في راسو يضرب ليه في راسو تقتلو، شلخو سالا لسان من الاخر تيمشي، هز الشاقور ديالو خرج برا الغابة تيقلب عليهم. هي هربانه ويتشد واحد القنب، شدتها من رجليها، الغابة كلها حافظها هو، دير لهم فخ في اي بلاصة. قالت لها جي عتقينا، قالت لها ما نقدرش نمشي نجيب لي عتقنا. جا وصل عندها كيشافها، قال لها حصلت يا لاله، ها جاي ديري عندي هنا، بشاخ ضربها قتلها سلامة. الدريه كملت الهربه ديالو، هي هربانه في الغابة ما عارفه راسها فين غاده، غاده تجري تضربت حتى هي واحد الشجرة ديال فيها واحد الفخ مجلا وجهها، هو يجي عندها خدا واحد الطارو بقى يضرب فيها يضرب فيها تقتلها سلامة. رجع المحقق ديالنا، جا البروفيسور تيهضر معاه تيقول له واش عارف ان كاين في خطر في هذه المنطقة هنا، واش تعرف شكون هو هذا؟ قال لي هذا كتاب ديال واحد المحقق، واحد الشرطي جا باش يقتل واحد السيد هنايا، فهم والو الطباخ ولكن هو عارف شنو كاين. تيقول ليه اش هاد الخبزة على ديالك ما فهمنا والو. قال هذا الشرطي جا بيقتل واحد الوحش كان حطاب اللي كان تيعنفو الناس وتحول وحش ولا يقتل اي واحد يدخل تما، ولكن ما استطاعش يقتله. انا اللي عليا قلته لكم الله يعاون. اختار السيارة ديالو وخرج في حالاته، هو غادي راجع ويلقى الشرطية تما مضروبة، هزها مضروبة بالشاقور، هزها مع في السيارة ومشى في حالاته. هاد البوليسي تيدور ما فهم والو، لقى شي حاجة تما ماشي تالهي، الله يجي فرشخو قتلو سنة معاه. هنايا في المركز قبل ما ياكلو تيديروا العباد ديالهم تيتعبدوا. وكل واحد تيهز اش بغا. هزت مسمنه، هذا هز بغريره، مريحين. كيهز بغريره ويبان لي الوجه ديال خونا بالله، واحد التلميذ من التلاميذ، وطلقها بالغوت. جا عندهم حتى المركز، دخل، هرس الباب، دخل. غوتت عليه، قالت له واش تحمق؟ ما فهمت والو. هز واحد الشاقور ويشير بها، كيشير بها ديالها، قتلها، سالا معاها. وناضت فوضى، كلشي بدا يغوت، ليه هرب هرب، واللي ما قدرش بقى تما، او بدا يقتل فيهم واحد ورا الاخر. واحد مخشيه تحت الطبله، صفاله بالشاقور، قتل لك هذاك الشينوي تا هو، سالا معاه. prof ما عقلش عليهم وهربان، كيف حل الباب ما عقلش عليهم، يدقهم غير شي حل. كوزينه كبيره، شكون اللي حافظها؟ الطباخ حافظ من يدخل من يخرج. هو هربان، قال لهم تبعوني، هما جايين. بغى يحل واحد الباب، كيف حلو هو جاي تابعهم وحش، ولكن واحد يضحي بنفسه وتيجروا والاخرين تيهربوا. خرجوا للغابه وهم هربانين، هو تابعهم عارفهم، بغى يدافع على ريوسهم اي وسيله. هزوا ال pince، هزوا بينسة، هزت عصا. المحقق قال لي شوفوا راه تتخربقوا، ها النقطة الضعف ديالو هي هادي واحد المادة ديريها في الماء وحرقيه بها. ما هزتها خداتها، هربان كي هربان ويتقسم على جوج. دار لي واحد المنشار، داروا لي من شجر، ما شافوش، حسكو وبقى تيشوف راسو ما فهم والو. هو يجي تان عنده، جا عنده صفا عليه. رجع لماريا، مشى جاب واحد المنشار ديال الضو، بغات تحسكو، قالت لها نمشيو عندو حتى الكوخ ديالو ونقتلوه. هو غادي معاها، الطباخ حافظ الدنيا، قال راه كاين شي حاجة هنا. بقاو اللحم تيطيب ديال البشر، ما فهموا والو. هو يخرج لهم من البلاصة ديال العافيه، خرج عندهم، كي شافتو ويتلاح للطباخ هو الاول وقجو ويغيب. بغا يضرب الدريه، خوات عليه ويشير عليها، ضربها. كيف ضربها حسك المصرع. جا المحقق بدا تيتيري فيه بقرطاس، وحده ورا الاخرى، ولكن القرطاس متصور من والو. قالوا نوضوا يلا في حالاتكم، كما خارجين ويهز واحد الشاقور من الشاقور، قال لها اري لي ديك اللي عطيتك، اريها، سيري عومي راسك بيها وقتليه لينا التيانيت. مشى عنده بدا يضرب فيه، فاهم، ويشير بيه تا هو، ضربه ضربه دوخو، غيب. شد الريه قجها، بغا تدافع على راسها ويشير بها، ضربتها، دخلت الكوخ. كي دخلات دارت هذيك المادة في هذاك المسخون ودهنت راسها. كيف دهنت راسها وشم دير الريحة هو يتلفت وراه. قالت لي هاي اجي عندي لا بغيتي. كي شافها كان بغى يقتلهم ويغوت ويرجع عندها تيجري، كيعنقها وبدا يتحرق ليه وجهه، كيتحرق كله بهذيك الماده. شوية ويطفى النور اللي في وجهه، غبر، مات. نقطة الضعف ديالو. فاقت، جات وراهم، عيطت عليه، تصحابوها ماتت. كي شافوها هما فرحوا وضحكوا. هما يمشيو خارجين من الغابة، وصل واحد من الطوموبيل ويهزهم. كيف هزهم خواو الغابة ومشاو في حالاتهم. هنا تيسالي الفيلم ديالنا. ما تنساوش الاشتراك باش توصلوا بكل ما هو جديد، والسلام عليكم.